عباد الله، راه هاد المسؤولين ديالنا غاديين بينا الى الهاويه. واش فراسكم هادشي؟ غاديين بينا الى الهاويه. واش حنا دولة خصنا يد العامله؟ واش حنا دولة خصنا نستقبل المهاجرين؟ عباد الله، اوروبا، الاتحاد الاوروبي، 28 دولة كيعانيو من المهاجرين، وحنا اللي دولة فقيرة، دولة بائسه، كنستقبلوا الملايين ديال عباد الله. حنا اصلا الشعب ديالنا chômage، ما لاقيش الخدمه، ونزيدوا علينا افارقه. واش هادي ماشي فضيحة خوتي المغاربه؟ وهاد المعلومات اخوتي المغاربه، وهاد الشيء اللي كنقول ما غاديش يقولوا خونة الوطن احمد عصيد والصنايبي اللي كيدعيو الوطنية وتامغربيت. هاد المعلومات ما غاديش يقولوها، بالعكس هما كيدافعوا على هاد الافارقة باش تشوفوا الخوانه، باش تشوفوا بلي هذيك تامغربيت ديالهم وهذيك الوطنية ديالهم غير كذوب. والمسؤولين ديالنا الخونة، الخائن وهبي اللي ولا حتى هو محامي ديال الافارقة، حيت قال لك نعم سيدي بلي خصنا نوفروا للابناء ديال الافارقة الصحة والتعليم. كاع ما وفرتيه الابناء ديال تارودانت اللي صوتوا عليك الخائن الوطن، ها كاع ما وفرتيه الابناء ديال تارودانت، بقى غير الافارقة. اودي الله يعفو، الله يعفو. كنتمنى هاد الشعب يفيق قبل ما يفوت الفوت. السلام عليكم.